حاليا الساعة بال4 الفجر، فقلت خلي استغل الوضع وادرس بدل انه اسخت. فحبيت انه ابدي باكثر مادة غثة اللي هي الرياضيات، بس قبل لا ابلش الرياضيات نشرب لنا فد مشروب لطيف. I'm ready. هسه من الساعة بال4 الفجر زينب راح تدرس التفاضل، لأنه هيج وقت أحس إنه عقلي يستوعب أكثر، ما أدري ليش. خلي أدور على محاضرة تفاضل. طبعا أدرس على أستاذ بهاء، إذا تحبون تدرسون عليه كلش كلش ممتاز، عندي number 1 بالرياضيات حرفيا. اكتشفت شي كلش قوي وياكم، استوني اكتشفته. استاذ بهاء نزل مراجعة مركزة، استوني ادري. يعني بدل ما ادرس انا، اوف خليني اشرح لكم، يعني بدل ما ادرس انا فوق ال1000 محاضرة وفوق ال1000 تمرين ونخبص علي الجو خلاص، استاذ بهاء ينزل لي 40 محاضرة وكل الامثلة والتمارين، انا راح اختم الرياضيات كلي. فوالله عجبتني الفكرة. يلا نبدي بأول سؤال ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. بالشروط الدالة على الفترة، يا فترتنا.